ماجد بوغاري تعرفهم مليح انت كذلك على هذا المستوى. دونك شفناه في المباراه السابقه ضد السودان وين الى جيري لو ماتش تاعو بطريقه ممتازه داير. حتى اليوم ربما ننتظر مباراه تاع لبنان، الى انه لحد الساعه خرجت موفقه للناخب الوطني المحلي ماجد بوغرا. هو ديل ديبار يتي كلير خويا يزيد. ديل ديبار قال لهم كي لافيشي تو او سون امبيسيون اللي هي رايحين لا كوب اراب باش نربحوها. دونك سي تو تافي نورمال بارابور ليكيب اللي دا بارابور ليفيكتيف. دونك كيما يقول لك راهو توجور على لا ليني تاع لي ديكلاراسيون تاعو اللي بدا بهم. دونك شفنا انا سانسيرمون لو بروميير ماتش سكي ما بلو لو بلوس بون او دولا دو روندمون سي بوكو بلوس ايتا ديسبري. نشوفوا ليتا ديسبري تاع لي جوار سيتي فريمون فكرونا في ملحمه مصر اون 2019 باسكو انت ابري افوار ماركي 4 بوت شفنا لو 4 بوت ولو 5 بوت تاع بون النجاح كي ايتي ريفوزي. شفنا لا كولاد ما بين كاع لي جوار راحوا كاع لو بون دو توش tout le monde était content. On a les images, نقدروا نعاودوا نشوفوا. Donc sincèrement, c'est l'état d'esprit que j'ai vraiment aimé. Après, bon, c'est tout à fait normal. Les joueurs, ils ont gros à jouer. Comme peut-être par rapport au classement de FIFA, c'est pas très intéressant pour nous. Parce qu'au niveau des joueurs, il y a une place en Coupe d'Afrique qui est en train d'être jouée. Fait le tournoi, il y a des joueurs qui ont beaucoup à jouer. Je fais un joueur qui m'a Brahimi, sincèrement, c'est un joueur qui a fait des Coupes d'Europe ou لعب فريمون très haut niveau. كي نشوفوا لا برودكسيون تاعو ولا سون انفستيسمون على ابراهيمي. اون لا ديكلاراسيون تاع ياسين ابراهيمي في ندوه صحفيه اللي كان نشطها اليوم الناخب الوطني بوغرا وكذلك ياسين ابراهيمي. سمح لي قطعتك باش نشوفوا التصريحات تاع ياسين ابراهيمي ولا نعود بعد هذا. La première des choses que je peux dire, c'est que bien sûr, j'espère que la solidarité entre les pays arabes et pas seulement entre tous les pays du monde vont se fortifier dans le futur. Bien sûr que je pense que le sport est un levier justement pour que toutes ces choses-là s'améliorent, que toutes les relations s'améliorent. Pour moi, c'est quelque chose de très très important. Donc bien sûr, oui, que les pays arabes soient plus solidaires par rapport à cette Coupe arabe. Je l'espère, c'est tout ce que je souhaite. La paix, c'est la chose la plus importante. Et je pense aussi que cette Coupe du Monde, avec différentes cultures, différentes nationalités et religions, peut aussi améliorer les choses. Donc إذا كانت هذه تصريحات ياسين ابراهيمي. تحية كبيرة وسي لمبعوثة قناة البلاد إيمان، زميلة إيمان بوجملي اللي تقوم بعمل كبير معنا. دونك لازم نحيوها من هذا المنبر. لازم نحيوها ونشجعوها باش تكمل في هذا المسابقة. تري بيان. جوستومون خالد، حبسنا عندك وحبسنا عند هذا التلاحم تاع اللاعبين. عندنا صور مباراة السودان إذا كان ممكن من فضلك في الجولة الأولى. اليوم كان الانطلاق الجولة الثانية من كأس العرب فيفا 2021 دور المجموعات. طبعا شفنا ممكن راح نشوف الأهداف هدف بهدف ونشوفوا طريقة لعب محمد يوسي خالد. طريقة لعب هجومية محضة ضد منتخب محترم حضاري السودان اللي كانت عنده مجموعة لا بأس بها، إلى أنه قوة المنتخب الوطني فرضت الوجود تاعها فوق أرضية الميدان. ممكن جدا نعاودوا نشوفوا الصور طبعا وهدف بعد هدف. شفنا تألق بغداد بونجاح يوسي أمير سعيود وياسين ابراهيمي، وشفنا فيه بعض الامور اللي وين ما مشاتش مليح، الى انه شفنا خطه هجوميه 100%. دونك يبدا الشيخ فازي محمد. لا شوف في المقابله هذا الشيء اللي حتى لا مدرب تاع منتخب هضر عليه هو سي بوندون 70 مينيت و 65 مينيت اون في ان ماتش بلان وين شفنا une fluidité dans le jeu. وين شفنا on a donné beaucoup de vitesse le ballon. شفنا il y avait de l'intensité, on a créé beaucoup d'occasions. كاين تشوف لو سيركوي دو باس تاعنا ولا باين. فهمت عندنا ما عندناش سي كوم بار اكزومبل في ليكيب ا ما عندناش صادير دي كوتي بريفيري اللي نمشوا منهم. اون بو باسي بار ا غوش، اون بو باسي بار ا دوات، اون بو جوي ا اكسيال. اشاره كل من ياسين ابراهيمي وامير سعيود، وين ربما بعض المختصين يقول لك شغل فقدنا لاعب فوق ارضيه الميدان براسك لو ميم رول لو ميم ستيل دو جو، ولكن امير سعيود ما لقاش روحه فريمون لاز بوجود ابراهيمي. الكونترير اوسي ميم ياسين ابراهيمي كان شويه مجيني بوجود امير سعيود. De toute façon, peut-être, je peux te dire oui ou peut-être non. Des fois, quand tu as des joueurs dans le même registre,
دي فوا حاجه مليحه باسكو سي براتيكمون سو سون دو منور دو جو. هذا الامر هذا ما اثرش على الفريق في لا برودكسيون. ليدر اوسي شخصيتهم. بون شوف ولو امير سعيود بداياته ما راهيش نوعا ما. شوف ستادير بون امير تاع سعيود تاع سي ار بي وامير تاع الفريق الوطني مش كيف ستادير سي براتيكمون با لو ميم ريجيستر. وعلاش خالد انت اللي كنت في الشباب وتعرف مليح هذا اللاعب؟ باسكو امير حنا في السي ار بي كنا نبنيو عليه كل شيء. ستادير امير ما كناش ندومونو له بزاف. بوكو بلوس دو ريسبونسابيلتي كون ليكيب ناسيونال. نو ستادير ما فلاك ستادير حنا كنا نبنيو عليه كل شيء. صافي دير كو ليكيب اللي تي توس تلعبوا برقم 10 حقيقي. نو ستادير شوف تو تي ديدي ا امير. ستادير كاع الناس كانت تخدم باش يعطوا الامير بو امير يفزي ا شاك فوا لا ديفيرونس. بصح حنا في الفريق الوطني سي ديفيرون. صح نجيك سؤال. اسكو تشوف باللي ما عندوش النضج انه المنتخب الوطني يلعب عليه؟ مازال ما عندوش هذاك النضج اللي كان عنده شباب بلوزداد؟ نو باسكو شوف جو بونس كو في ليكيب ناسيونال عنده ان رول ستادير لو رول ديفونسيف لازم يديروا بوكو بلوس كو كان يديروا في السي ار بي. باسكو في السي ار بي سي تو فو كوم هو اللي كان يدير لا ديفيرونس لي زونترينور اللي كانوا ما نيكزيجيوش منه ان عامل دفاعي ان ريبلاسمون عامل دفاعي بزاف باسكو يفزي لا ديفيرونس. نحبوا لك هو كان يدير لا ديفيرونس بصح ليكيب ناسيونال ما سي ديفيرون. شفناه دار كان ان بتي بو اون دولا تاع ابراهيمي بس ابراهيمي كي ابري لي رين دو جو. ميم لو فيكو تانيك ماشي كيف تاع ابراهيمي وتاع امير ماشي كيف. نو ما عندوش اون انفلونس دو جو كما عنده شباب في شباب. كاين حاجه ثانيك شيخ كاين دي جوار اللي كانوا قبل منهم. كيستيون ديكسبيريونس اوسي. امير il a pas ما عندوش ان غران فيكو ليكيب ناسيونال. ابراهيمي بعض الجزائريين ما يحبدوش اللاعب تاعو انه يمسك كثير الكره. يقول لك انه غاب في المنتخب الوطني الاول وبالك واش شفنا يوسف بلايلي يلعب بلو فلويد عليه. لي جوار ان جوار انفليون كي يكون عندي البالون انا في دراسي نشوف ابراهيمي ونشوف سعيد نعطيها لابراهيمي. il est plus influencé que l'autre. شفنا aussi لا بوزيسيون تاعهم كو بعض الاحيان ابراهيمي يدخل للوسط. كي يدخل للوسط محمد شفنا لا باس تاعو في الهدف الثاني تاع بغداد بونجاح اللي سيتي ان تي لوب لياسين ابراهيمي. سي اون باس وين سي تري بال باس اللي خص نلعب بها الفرق. ممكن جدا نعاودوا نشوفوها. ماشي نهضروا على لا كاليتي دو جو تاع الاخرين. لا كاليتي باينه تاع باينه سي ان جوار اللي عنده بزاف لي كاباسيتي عنده دي كاليتي منها. ماتنون سور لو جو اسكو لي انفليون كوم في سي ار بي؟ جو بونس با. اسكو نقدروا نشوفوا هذاك الضغط اللي شفناه في مباراه السودان راح نشوفوه ضد منتخب لبنان اللي انهزم بهدف مقابل صفر عندنا صوروسي بطريقه صعبه ضد المنتخب المصري حذاري بضربه جزاء حذاري منتخب لا يستهان به. دونك كيفاش توقعوا ستيبون ديبا اوفر كيفاش توقعوا خريطه او طريقه اللعب اللي حتدخل بها الناخب الوطني؟ هي كما كان يقول شعيب مقبل لازم نكثروا اللعب على الاجنحه كما شفنا في المباراه الاولى لاعب الياس شتي لاغوش دار مقابله قويه. نظن انه كنت يضربوا بنعيادات نقدر مقابله قويه. نظن انه منتخب لبنان اللي لعب افيك ان بلوك وين غلق اللعب المنتخب المصري لازم نديزيكيليبريوه في اللعب. نظن انه اللاعبين تاع الاجنحه هما لازم يديروا لا ديفيرونس. كذلك الناخب الوطني راح لازم يكون عليه انه يدور التشكيله انه عنده كما قال بالماضي قبل الدوره هذه انه ما راحش نقدروا نلعبوا اللاعبين تاعنا تاع المنتخب الاول في كل المباريات. عوده بالليلي ان شاء الله تكون عوده بالليلي ولكن لازم يكون عندنا الريتم امام المنتخب المصري ونخيروا لاعبين اخرين اللي يقدروا يديروا لا ديفيرونس.